في بوحليفة عند مواقف نادي الساحل food truck اسمه نقرشة، متخصص بالنودلز وعنده بس ثلاث أنواع. هذا الكلاسيك ويعطونك معاه chopsticks، طبعا مثل ما تعرفوني فنان بال chopsticks، الطعم ولا غلطة. عطني الشوكة أهو، أنا وين وهالأعواد وين؟ تبي تشبع اضرب بالخمس، لكن لزوم الذرابة قدامكم. وهذا ال spicy عجيب، وال spicy فيه حرارته معتدلة، زقرت شوي يصلخ مو وايد، يعني حسب التعود وطريقتك بال spicy. يا سلام. وهذا نقرشة نودلز، يعني ال signature مالهم، ومن شفتهم حاطينه بعلبتين فوق بعض عرفت انه rich وفيه لغاويس وايد، وفعلا الريحة خنينة والخلطة ولا غلطة. واذا تحب تزيد سعادة وفرفشة اطلب موهيتو نقرشة. والسلام.